بلغ بيه ابو الاعلام في ابو الاعلام. نادوا ابو الاعلام خليه شافك من على العين جابك. يوم قريب ما بتعدوا. ما يمشي هاي. الو قريب فتح العين يا شافي. يمك اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. ما قصرت يا ابو الحسن. ما قصرت يا ولا ما قصرت يا ابو الحسن. ما قصرت الحسن. يا علي يا علي يا علي يا ابو الحسن يا علي يا ابو الحسن يا ابو الحسن يا علي يا ابو الحسن يا علي يا ابو الإله.